واش عمرك سولتي راسك علاش حياتك ما كتبدلش؟ علاش كتعرف شنو خصك دير وما كديروش؟ المشكل ماشي فيك، المشكل في الدماغ ديالك. العقل ديالك مبرمج باش انت ترتاح، كيهرب من تمارة وكيخليك تختار الساهل، scroll، تأجيل، تسويف، وكتبقى هكا والايام كدوز وانت مازال في بلاصتك. ولكن الحقيقة اللي قاصحة هي هادي: الا ما تبدلش عقلك حتى حاجة في حياتك ما غادي تبدل، لا اهداف، لا نجاح، لا تطور. وهنا كيجي دور دايكو. هاد القناة ماشي باش تحفزك، حيت التحفيز دغيا كيدوز. هاد القناة باش تبدلك، باش تعلمك كيفاش تحكم في العقل ديالك، تبني ال discipline وتولي قوي من الداخل. ما كاينش طريق سهلة، ولكن كاينه طريق وحده اللي غادي تبدل لك حياتك كاملة، واللي هي طريق الانضباط. الا كنتي مستعد تخلي النسخة القديمة منك وتبدا من جديد، مرحبا بك في دايكو. subscribe وخلي الرحلة تبدا.